السؤال اللي كيتطرح كنقولوا باش غادي نخدمو، واش نكالكولي بليطا ليميت ultime ولا ليطا ليميت دو سيرفيس. اذا هنا هذا السؤال هو on fait le calcul de l'état limite de service ou l'état limite ultime, on fait en fonction de type de fissuration. كنشوفوا هذا كينطلق من type de fissuration. لا كانت عندنا les fissurations sont peu préjudiciables، بحال كان دي structures اللي كاينين داخل المبنى ne sont pas exposés à l'extérieur، كيكونوا داخل المبنى بحال لي بوتر، بحال لي بوطو مثلا sont à l'intérieur de la structure، à l'intérieur داخل المبنى ماشي خارج المبنى، داخل المبنى كتكون à l'intérieur de la structure. هذه كنكالكولو اغلبيه كنكالكوليها بليطا ليميت ultime، l'état limite ultime. أما بالنسبة إذا كان dans le cas de fissuration préjudiciable، هاد لو كا بحال مثلا كناخدو اللي كيكون داخل وخارج المبنى، بحال مثلا بحال لي بالكون، لي بالكون مثلا، لي بالكون لي بالكون مثلا، لي بالكون ولا لي سوميل مثلا. اذا هنا كنشوفوا لو كا ديفافورابل، بحال مثلا كنكالكولي ليطا ليميت ultime وكنكالكولي ليطا ليميت دو سيرفيس وكنقارن بيناتهم، ولكن كنقارن بيناتهم كنشوف لو كا لو بلو ديفافورابل، نشوفوا لو كا لو بلو ديفافورابل. مثلا في لي سوميل اغلبيه في لي سوميل كنخدموا بليطا ليميت دو سيرفيس. كتشوف انا ليطا ليميت دو سيرفيس هو لو كا لو بلو ديفافورابل اللي كنلقاو، لو كا لو بلو ديفافورابل في ليطا ليميت دو سيرفيس بالنسبه لي سوميل. اما بالنسبه لي فيسيراسيون تري بريجوديسيابل، بحال مثلا كناخدو ريزيرفوار، مثلا لي ريزيرفوار، مثلا لي بيسين كيخدموا مثلا اغلبيه لا بالنسبه كان ريزيرفوار لي بيسين كنخدموا ديما دون لو كا دي فيسيراسيون تري بريجوديسيابل كنخدموا دون ليطا ليميت دو سيرفيس. هاد ليطا ليميت دو سيرفيس كنخدموا بليطا ليميت دو سيرفيس. هذا باش حنا دون لي ريزيرفوار كنشوفوا كيكون عنده لي تري كونتاكتي الو، هذا كيقدر يدير لنا الصدى ديال الحديد ومنو غيقدر ينهار المبنى. اذا في هذا لو كا دائما دون لو كا تري بريجوديسيابل كنخدموا بليطا ليميت دو سيرفيس. ميرسي دو فوتر اتونسيون. شكرا اصدقائي على المشاهده.